شلونكم شباب؟ الحمد لله. شو تسوون هنا؟ وابوكم منكم؟ ابويا مريض وامي مريض. يعني تساعدوهم؟ اي. زين وين تودون الباق والحديد؟ الفرس. زين سلامكم لمن؟ القناة الرافدية. قناة الرافدية وللشعب العراقي الشريف. مهجرين لو قاعدين ايجار؟ اي قاعدين ايجار. الحمد لله، قول الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله على كل.